دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام. صلاة الجنازة मतलब नमाज जनाजा तकबीर अल्लाहु अकबर फना सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुक व जल्ल ثناؤك ولا إله غيرك تكبير الله أكبر درود الشريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تكبير الله أكبر دعاء اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان تكبير الله أكبر سلام السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله